مجموعه من الاوراق الكبرى، كاين جرأه، كاين اراده، كاين قوه، كاين حزم، كاين عزيمه، ولوبجيكتيف فينال هو لو ماروك بوسيبل 2025 اللي فيه العداله الاجتماعيه وفيه هذا الشيء كنظن الجميع يعرف. اذا انا في اعتقادي ان الاستاذ طارق الثلاثي اول انطباع مباشر عنده لهذه المرحله هو la volonté audacieuse de Sa Majesté dans la mise en œuvre de ces différents chantiers. لحد الان مازال ما جاوبناش على السؤال ماذا يقصد بالمنح. غادي نقرا لكم بعض المقتطفات، مازال ما طولت، غادي نقرا لكم بعض الفقرات وغادي تبين. وهنا الدكتور طارق غادي يخرج شي شويه كما كنقولوا، غادي يخرج من لاكوكي ديالو وغادي يفصح على ماذا يقصد بنحن، وغادي يعبر حتى كذلك على مجموعه من المواقف الشخصيه اللي ما عندها علاقه حتى عندها علاقه بالحكومه، وعندها علاقه بمجموعه من القضايا اللي عشناها كاملين، وما عندها علاقه يمكن كاع حتى بالعنوان ديال نبدا الصفحه 35. وانا تسمحوا لي غادي نطول عليكم شي شويه. الصفحه 35 هي الاولى. غير 5 minutes. J'en ai 5 minutes. Alors, très rapidement. Alors, page 35. page 35. اسمعوا معنا. فلقد كان من أبلغ الدروس التي وقف عليها المثقفون والسياسيون في مجتمعنا هي أن نضج المواطن المغربي على هيئة جلالة الملك محمد السادس، والذي كان يتهم من طرف بعض أشباه المفكرين وفاقد الحس الوطني وغير المؤمنين بترابط الأجيال والمغمورين بضعف الوعي والنضج الذي يبين بأنهم مستربين وخارج تغطية الواقع المعاش. فإن هذه الفئة ممن يطلق عليهم رواد مواقع التواصل الاجتماعي أكدت حقيقة واقعية بالمغرب أن كفاءتها الفكرية والسياسية وفهمها للمسؤولية وقدرتها على تبني الآراء لم تجد من مجيب سوى جلالة الملك في ظل جمود سياسي خلقته باقي المؤسسات الدستورية. صفحة 43. غير أن سرعة جلالة الملك محمد السادس في إرساء التغيير كانت تصطدم منذ البداية بمظاهر الضعف وعدم الفعالية التي تشكو منها بعض الهيئات السياسية للبلاد. صفحة 67. Très rapidement. 67. On va dire page 72 très rapidement. 72. Très rapidement. خلينا نرجع. وهو الامر صفحه 67 كذلك، وهو الامر الذي طالما تردد على لسان رئيس الحكومه في اطار ترويج خطاب سياسي عقيم لا يمكن الا ان يزيد من حده التشتت الداخلي للمجتمع وابعاد الروح الوطنيه القائمه على التعبئه من اجل المصلحه العليا للبلاد. اخر نقطه وساكتفي بهذا القدر. عندي جملة مهمة للأسف ما لقيتهاش، وهنا يتحدث بشكل مباشر عن المؤسسة التشريعية والمؤسسة الحكومية. هنا 67. اسمحوا لي أعتذر. هي الآن. وعلى أي ما لقيتهاش، ولكن غادي ننقص. ولا اكزاكتومون هي هذه. أنا لقيتها، أنا داير الإطار كذلك. لعل التوجهات العامة للسلطة التنفيذية ومعها السلطة التشريعية في إطار ما يعرف بعدم الاقتدار السياسي والمؤسس للإحباط والجمود هو ما استعجل جلالة الملك إلى إعطاء توجيهاته إلى فسح المجال أمام جمعية المجتمع المدني. إذن قلت على العموم، وهذا اعتقادي الشخصي وهذه قراءتي الشخصية التي أحتفظ بها إلى نفسي، بأن الفكرة لو فيل كوندكتور ليدي ترانسفيرسال ديال لو ليف هو أنه كاين واحد الإرادة، واحد الجرأة، واحد الحزم، واحد القوة، واحد الصرامة، واحد الرغبة في الماضي قدما بالمغرب إلى مغرب 2025 المغرب الممكن،
ولا الماروك اسبيري، ولكن في المقابل هناك دينامية غير متكافئة غير متوازية لا تنسجم ولا توازي هذه الدينامية، خصوصا عند المؤسسات الحكومية، المؤسسات الدستورية، عند الأحزاب، عند البرلمان وما إلى ذلك. إذن هذا أعتقد ما يقصد به الدكتور طارق التي من خلال ماذا يقوم به جلالة الملك محمد السادس وماذا تقوم به المؤسسات الأخرى الفاعلة. آخر نقطة أكتفي بها حتى لا أطيل عليكم. قلت في البداية أن الدكتور طارق التي في كتابه جلالة الملك ونحن ركز بشكل كبير ومفوض ومفصل على البعد الدولي للمغرب، وفعلا هذا لا ينكره أحد بأن جلالة الملك أعطى ما يعرف في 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 في, في العلوم السياسية بالهوية الهوية الدبلوماسية للمغرب عن طريق خلق شراكات ثنائية سواء مع الولايات المتحدة الأمريكية سواء مع الاتحاد الأوروبي أم بارتناريا. هذه هي الهوية والخاصية ولا سبيسيفيسيتي ديال البعد الدبلوماسي لجلالة الملك بعدما تبين واتضح أن الاشتغال بالآليات القديمة عن طريق وزارة الخارجية لم تعد مناسبة ومنسجمة مع مجتمع المعلوميات ومجتمع المعرفة الذي يعرفه المجتمعات الأخرى. إذن قلت اختصاص وتخصص الدكتور طارق التي في التطرق إلى مجموعة من القضايا الدولية جعله يخصص حيزا كبيرا في هذا الكتاب إلى البعد الإفريقي و المشاريع التي طلقها جلالة الملك في البعد الإفريقي، علاقة المغرب بالمملكة العربية السعودية بفرنسا بالولايات المتحدة الأمريكية في مقارنة دائمة بين ما جرى في المجتمعات العربية المجاورة في المجتمعات العربية المجاورة لنا وما يجري هنا في المغرب. كل هذه الأفكار أدعوكم لقراءتها. وأخيرا أهنئ صديقي والأستاذ طارق التي على هذا الكتاب، وشكرا ومزيدا من التألق في المستقبل.